بسم الله الرحمن الرحيم. معكم عبد القادر العماري في قناة عبدو ميطاليك في درس جديد وفيديو جديد. سوف نتطرق من خلاله إلى دراسة الموديل تشيرموديناميك بالنسبة ل SM لتخصص طلبة العلوم SMPC و SMAI. بالنسبة للتشيرموديناميك شنو هو البروغرام اللي غادي نتبعو فيه؟ تيرموديناميك متكون من عدة شابيتغ. كل شابيتغ غادي نديرو ليه الغوزيمي ديالو المرافق له بالتالي بالسيرية. بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. بالنسبة للتيرموديناميك كيف ما كتلاحظوا العنوان متكون من جوج كلمات او جوج مصطلحات، من تيرمو وديناميك. ملي كنقولوا تيرمو اذا شناهي هي حراريه، وملي كنقولوا دايناميك هي تحريكيه. اذا المصطلح كيتكون من حراره وتحريك. ملي كنقولوا شي حاجه فيها التحريك اذا كتكون شي حاجه ميكانيكيه كنتج عليها. شنو كينتج عليها؟ كينتج عليها الشغل اللي كنرمزوا ليه بالدوبل في اللي هو الترافاي. الليني ديالو كتكون بالجول. بالنسبه للتيرمو اللي هي حراريه كينتج عليها واحد اون كونتيتي شالور كنرمزو لها بكي. الوحده ديالها كتكون بالجول ولا الكالوري، ماشي جول على الكالوري، اما الجول ولا الكالوري. كتكون واحد العلاقه ما بين كونتيتي شالور و الترافاي، كتكون واحد العلاقه تكافؤ. اذا خلاصه تيرموديناميك. شنو هو التيرموديناميك؟ هو واحد الوحده ديال الحقل، هو وحده من الحقل ديال الفيزياء. شنو كيدرس لينا؟ كيدرس لينا التحولات الطاقيه ما بين طاقه ميكانيكيه وطاقه حراريه، يكونوا متكافئين مع بعضياتهم. شنو هو التيرموديناميك؟ هو واحد الحقل من الفيزياء كيدرس لينا التحولات ما بين الطاقة الميكانيكية والطاقة الحرارية. الطاقة الميكانيكية اللي هي ترافاي، وما بين الطاقة الحرارية اللي هي كونتي شالور، كتكون بيناتهم واحد العلاقة من التكافؤ. دابا غادي نمشيو للسيستم التيرموديناميك. عندنا التيرموديناميك شنو فيه ثلاثة سيستيمات. فيه سيستم اوفيرج و سيستم فيرمي و سيستم ايزولي. عندنا سيستم اوفيرج هو واحد سيستم qui peut échanger de l'énergie et de la matière avec le milieu extérieur. يعني هاد السيستم اوفيرج شنو كيدير؟ كيشونجي لينا لينيرجي ولا ماتير. شوف عندنا السيستم باش غادي نعلقو. عندنا لينيرجي وعندنا لا ماتير. عندنا لينيرجي ولا ماتير في سيستم اوفيرج كيشونجي لينا لينيرجي ولا ماتير فاش في الميليو اكستيريور. يعني كيشونجي لينا الطاقة والمادة في الوسط الخارجي. اما في السيستم فيرمي هو كيشبه السيستم اوفيرج، ولكن هو واحد السيستم كي بو échanger de l'énergie avec le milieu extérieur. يعني في السيستم فيرمي شنو كيبدل لينا؟ كيبدل لينا غير الانرجي بوحدها. اما في السيستم ايزولي
هو واحد السيستيم qui ne peut échanger ni énergie ni matière avec le milieu extérieur. يعني في السيستم ايزولي مكاينش شي حاجه سميتها شانج فيرمي كيشونجي لينا غير لينيرجي بوحديتها، وفي السيستم اوفيرت كيشونجي لينا لينيرجي ولا ماتيير. دابا منين درنا سيستم ثيرموديناميك غادي نمشيو لفاريابل ديتا. عندنا فاريابل ديتا، عندنا بي و في و تي غادي نتعرفو عليهم. عندنا لا بريسيون، عندنا السيمبول ديالها هو بي، لينيت ديالها هو الباسكال، وعندنا لا تمبيراتور السيمبول ديالها هو تي واللينيت ديالها هو الكلفن، وعندنا الفوليوم السيمبول ديالو هو في واللينيت ديالو هو متر كيب. عندنا في الفاريابل ديتا جوج الانواع، عندنا فاريابل انتونسيف وعندنا فاريابل اكستنسيف. الفاريابل انتونسيف اللي هما تي و بي تمبيراتور و البريسيون. شنو الفرق ما بين الفاريابل ايتونسيف فاريابل انتونسيف والفاريابل اكستنسيف؟ عندنا فاريابل انتونسيف كيتبدلوش. مثلا الا شدينا واحد اناء فيه درجة الغليان ديالو هي 25 نديرو 25 درجة ياك، الا زدنا واحد 25 درجة واش هذاك التمبيراتور غادي تبدل؟ لا ما غاديش تبدل. ماشي بحال دابا اكستنسيف اللي هو الفوليوم، عندنا واحد اناء فيه ايطرو غادي نزيدو واحد ايطرو اخر، اذا الفوليوم شحال غادي يولي فيه؟ غادي يولي فيه جوج. اذا الفوليوم كيتبدل، اما الا جينا سخناه في نفس الدرجه ما يتبدلش. واش استوعبتوا معايا كشان؟ راه ساهله. الفاريابل انتونسيف تي او بي تمبيراتور بريسيون، والفاريابل اكستنسيف هو في اللي هو الفوليوم. هادو كيتبدلوا هادو مكيتبدلوش. بالنسبه للفونكسيون ديتا او ايكواسيون ديتا، عندنا هما بي و في و تي. كيف ما سبقني قلنا فاريابل بي و في و تي مني ولاو فونكسيون زدنا عليهم اف ما درنا والو. هادي منين جات من العلاقه ديال الغاز بارفي. شنو كيقول لنا ان بي في شنو كتساوي ان ار تي. هادي جبناها هنا، عندنا بي في تساوي ناقص ان ار تي تساوي زيرو، اذا كتساوي فونكسيون ديتا. دابا غادي نمشيو لغابيل ماتيماتيك. اول حاجه غادي نشوفوها لي ديريفي بارتيال. لي ديريفي بارتيال اللي هي المشتقات الجزئيه. كيف ما كتعرفوا في الداله العاديه شنو كتكون عندنا؟ كتكون عندنا فونكسيون بالفاريابل واحد. خاصنا غير نعرفوا نضبطوا القواعد ديال الاشتقاق ونديروا لا فونكسيون ديالنا عادي وكنخرجوا لها المشتقه ديالها. دابا شنو عندنا فونكسيون فيها جوج فاريابل اللي غادي باش خاصنا نديرو لها المشتقه ديالها اللي غادي يجيكم شويه في شكل. اين فوا نتبع واحد البرانسيب غادي نخرجوها مزيان. شنو هو البرانسيب اللي غادي نخدمو عليه؟ ملي غنبغيو نشتقو مشتق على اكس خاصنا نديرو y كونستانت، وملي نبغيو نشتقو على y خاصنا نديرو x كونستانت. مني غادي نبغيو نشتقو على اكس خاصنا نديرو y كونستانت، ومني غنبغيو نشتقو على y غادي نديرو x كونستانت. مثلا عندنا هاد الفونكسيون اف اكس y x او كاري زائد y او كاري زائد x y. غادي نديرو الديريفي بارابور اكس والديريفي بارابور y. نبداو بالديريفي. اول حاجه ما نبقاوش كتبو دي بحال هكا، نولي نكتبو ديرو بحال هكا. هادي اول حاجه. يلا نبداو على بركه الله. نحسبو ديرو اف ديرو اكس. ديما هادي اللي كيكون هنا كونستانت. دابا غادي نشتقو على اكس. ديريفي اف بارابور اكس
غادي نشقو على اكس اللي كيكون هنا كونستانت. اذا ملي كنقولو كونستانت اذا بحالو بحال اي رقم. غادي نمشيو اكس او كاري، شنو هي المشتقة ديالو؟ هي جوج اكس. شنو قلنا؟ زائد إكراك أو كاري. شنو قلنا؟ إكراك كونستانت، يعني بحال عدد، بحال 5 بحال 6 بحال 7. إذا مشتقة عدد زيرو. غادي نمشيو هنا عندنا الضرب فاش فاريابل في كونستانت، ماشي بحال عندنا 5 إكس المشتقة ديالها هي 5. دابا عندنا اكس إكراك، وحنا شنو قلنا إكراك كونستانت. إذا شحال تساوي اكس كتساوي إكراك، عفوا. إذا الطوطال شحال كتساوي؟ جوج إكس بليس إكراك. دابا غادي نمشيو نشقو على إكراك. تيرون إف تيرون إكراك. ملي كنشقو على إكراك إكس كتكون كونستانت. إذا هادي كتكون كونستانت، هادي كتكون كونستانت. يلا نمشيو نشقو دابا على إكراك. عندنا إكس أو كاري. شنو قلنا؟ اللي هاديك كونستانت بحالو بحال رقم. إذا هاديك إكس بحالو بحال 5 بحالو بحال 6. إذا إكس أو كاري زيرو زائد إكراك أو كاري جوج إكراك، لأنهم مشتقين على إكراك، زائد إكس إكراك. شنو قلنا ديك إكس بحالو بحال عدد، بحال عندنا 5 إكراك. إذا شحال هادشي عطينا؟ إكس توتال جوج إكراك زائد إكس. راه شي حاجة باسلة هادي، راه غير مع التكرار ومداولة عاوتاني راه غادي تستوعب. دابا غادي نمشيو نحسبو المشتقة الثانية ديال إكس. بحال هانشوف، بحال درنا اف بريم مشتقة، والمشتقة الثانية اف سكوند بحال هاكا. دابا حنا عندنا اف اكس، دابا درنا على اكس الاولى هي هادي. دابا غادي نديرو اكس او كاري، كتكتب على هاد الشكل ديرو اف او كاري بليس ديرو اكس او كاري إكراك. شنو كتساوي؟ شنو خرج لنا هنا في الاول؟ شنو خرج لينا؟ خرج لينا جوج اكس بليس إكراك بو رابور اكس. شنو كتساوي؟ دابا هادي غادي نشتقوها على اكس. جوج اكس جوج اكس جوج إكراك كونستانت زيرو، بقات لينا جوج. دابا غادي نمشيو لإكراك. تيرون كاري اف عندنا اكس كونستانت النوبة هي تيرون جوج إكراك بليس اكس بو رابور إكراك كونستانت. إذا المشتقة جوج إكراك شحال؟ جوج. مشتقة إكس شحال؟ زيرو. علاش؟ لأن إكس كونستانت بحالو بحال أي عدد. دابا غادي نمشيو هادوك اللي اشتقيناها على إكس غادي نعاودو نشتقوها على إكراك، وهاديك اللي اشتقيناها في إكراك غادي نعاودو نشتقوها على إكس. كيفاش كتكتب القضية؟ غادي نبداو بالأولى اللي اشتقيناها على إكس
اش غنديرو ليها؟ نعاودو نشقوها على إيكغيك، كتكتب على هاد الشكل تيت اف ديرون اف او كاري اكس إيكغيك اكس إيكغيك. إذا كتكتب على هاد الشكل. ملي شقيناها بإكس كنعاودو نشقوها في إيكغيك. نتوما بلا ما تلفو، الأولى كونستونت تاني فاريابل، الأولى كونستونت تاني فاريابل. هنا شنو كنخرج لينا؟ خرج لينا جوج إكس زائد إيكغيك، شقيناها على إكس. دابا غادي نعاودو نشقوها على إيكغيك. شنو قلنا؟ الأولى كونستونت تانية فاريابل. إذا دابا غادي نشقوها على إيكغيك، جوج إكس زائد إيكغيك. دابا غادي نعاود، دابا شنو قلنا؟ قلنا الأول شقينا على إكس، غادي نعاودو نشقوها على إيكغيك، تكتب على هاد الشكل ديرون أو كاري إف على إكس ديرون بارابور إكس إيكغيك. إذا الأولى كونستونت تانية فاريابل، الأولى كونستونت تانية فاريابل. غادي ملي خرجنا هاديك السوليسيون ديال المشتقة ديال إكس غادي نعاودوها على إيكغيك. شنو خرج لنا في الريزولطا الأولى؟ جوج إكس بلس إيكغيك. إذا المشتقة ديال جوج إكس شحال كتساوي؟ زيرو. مشتقة ديال إيكغيك و إيكغيك فاريابل شحال كيساوي؟ واحد. ساهلة. دابا غادي نمشيو للثاني. هنا هادي اللي شقيناها في إيكغيك غادي نعاودو نشقوها في إكس. كتكتب على هاد الشكل تيرون أو كاري اف سور بارابور كتكتب على هاد الشكل تيرون أو كاري اف سور تيري في ديال إيكغيك فوا تيري في ديال إكس. شنو قلنا؟ الأولى كونستونت الثانية فاريابل، الأولى كونستونت الثانية فاريابل. هنا شنو خرج لنا؟ خرج لنا جوج إيكغيك بلس إكس. إذا نعاودو نشقوها على إكس، جوج إيكغيك كتمشينا لزيرو على إكس كتمشينا لواحد، إذا الريزلطا واحد. إذا شنو كنستنتجو؟ شنو استنتجنا؟ استنتجنا بأن تيرونت اف اكس إيكغيك اش كتساوي؟ تساوي تيرونت اف ها اللي خرج لينا. خرجت لينا هادي كتساوي هادي. إلا كانت هادي كتساوي هادي إذا الفونكسيون اللي عندنا شنو هي الفونكسيون؟ عندنا اف ل اكس إيكغيك تساوي اكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري زائد إيكغيك. سيت فونكسيون إكزاكت. إذا الخلاصة ملي كيعطيوك واحد فونكسيون اف إيكغيك إكس إيكغيك مهم فيها جوج فاريابل كتساوي إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري زائد إكس إيكغيك، ملي كيقولك حسب ليا ديفيرونسيون طوطال شنو كدير؟ كدير تيت اف كتساوي تيرون اف بارابور اكس. إلا كانت هادي فاريابل إذا اكس كونستونت تيت اكس بليس واحد تيرون اف هاك. إلا كانت إيكغيك فاريابل كتكون إكس كونستونت تيت إيكغيك. كتمشي كتحسب هادا كيف ما حسبناه، كتعاود تمشي تحسب هادا وكتعوض. إذا هنا ديت اف شنو خرج لينا؟ هنايا خرج لينا
على ما أظن خرج لينا جوج إكس بلس إكغيك تيت إكس بلس جوج إكغيك بلس إكس تيت إكغيك. هذا هو الديفيرونسيال توتال. ديفيرونسيال كيقول لك واش هاد فونكسيون اكزاكت ولا ماشي اكزاكت. شنو كتحسب؟ كتمشي كتحسب لينا اف اكس يكراك اكس يكراك خاصها تساوي لينا ديرو اف يكراك اكس يكراك اكس. خاصها هادي كتساوي هادي. علاش؟ لوجيكمون الا كانت هادي كتساوي هادي راه خدمو غير بهادي بلا ما نخدمو بهادي. راه اكزاكت، راه سيت فونكسيون اكزاكت. دابا انتهينا من الديريفي بارتيال، و ان شاء الله في التمارين غادي يوضح لكم كثر. دابا غادي نمشيو للفونكسيون ديتا دو فاريابل. كيف ما سبق لينا قلنا الفونكسيون ديتا كتكون من تكون من بي و في و تي، بريسيون فوليوم تمبيراتور. شنو كيساوي بي في موان ار تي؟ كتساوي زيرو. اذا فونكسيون ديتا دابا الا كانت عندنا بي بريسيون، ملي كيكون بريسيون كيكون كونستون، شنو كيكون؟ دابا حنا شنو عندنا بي و في و تي. الا كان بي كونستون كتكون في و تي فاريابل، ولا كان في كونستون شنو كيكون بي و تي فاريابل، ولا كان تي كونستون كتكون تي كونستون كتكون بي و في فاريابل. فونكسيون ديتا عندنا بي و في و تي. الا كان بي كونستون كيكون في و تي فاريابل، و كان في كونستون كيكون بي و تي فاريابل، و كان تي كونستون كتكون بي و في فاريابل. على هاد الشكل ملي كيقول لك دوني، كيقول لك دي دو بي عطيني ديريفي بارتيال دي دو بي ديال هادي. حنا شنو قلنا؟ عندنا اللي كانت بي كونستون كتكون في و تي فاريابل. شوف غادي نوريكم الطريقه ماشي ديال الحفاظه، ماشي ديال الحفاظه، ديال الفهم. عندنا بي اذا فاريابل في و تي، هادي متفقين عليها. شنو كنديرو واحد الكسر، كنديرو الديد هنا، كنديرو الزائد، كنديرو كسر، كنديرو بين اقواس، كنديرو كسر. هنا شنو كنحطو الديد بي ديريفي دو بي. اذا ديرو بي اذا كانت بي كونستون شنو هو الفاريابل؟ اول حاجه كنديرو كسر بين اقواس بوشي دي بليس بين اقواس كسر، كنديرو ديرون بي و ديرون بي. اللي عندنا هنا كنحطوه هنا. عندنا بي كونستونس اذا في و تي فاريابل، كنختارو هنا الاولى. مثلا اللي درنا هنا في، ملي كنديرو ديرون في شنو بقات لينا تي، كنديرو هنا. درنا في شنو بقات لينا تي، كنديرو ديرون تي، كنديرو في. العكس دابا غادي نمشيو تي د في شنو كتساوي؟ شنو قلنا؟ كنديرو كسر بين اقواس بوشي دي بليس كسر بين اقواس بوشي دي. عندنا في كونستون شنو هما الفاريابل ديالها؟ بي و تي. اذا هنا اول حاجه شنو كنحطو ديرون د في، هادي اللي كاينه هنا كنحطوها هنا. في الفاريابل ديالها شنو هو؟ بي و تي. كنختارو وحده، نبداو بهاد الاولى بي. اذا
تيرونت بي كتكون هنا بي العكس ديالها كتكون تي كونستونت. هنا كتكون تي دو تي شنو كتكون هنا بي كونستونت. دابا غادي نمشيو دي دو تي شنو كتساوي. كندير واحد الكسر بوشي تي زائد بين اقواس كسر بوشي دي. طيب شنو هو الفاريابل ديالو هو بي و في. اول حاجه هنا شنحطو تي تي. هنا تي فاريابل ديالو هو بي و في. نبداو بي العكس ديالها نديرو هنا بي وهنا تيبقى. اذا شفنا لي فونكسيون ديتا دو فاريابل عندنا بي و في و تي وشفنا كيفاش نخرجو دي دو بي و دي دو في و دي دو تي. وكيكونوا واحد الاسئله اعتياديين مثلا بحال هاد ليكواسيون بربعه كيقول لك ناخذ وحده كيقول لك ديريفي ديال في بارابور تي بي كونستانت فوا ديريفي دو تي بارابور في او بي كونستانت ايكال واحد. يعني كيقول لك بين ليا ديمونطري لينا هاد ليكواسيون. غادي نخدموهم في السريع. غادي نعطيكم واحد الميثود اللي هي جينيرال ميثود جينيرال. اي في اي بوزيسيون تحطيش غادي ديمونطري لنا على هاد ليكواسيون انطلاقا من لي فونكسيون ديتا. دابا غادي نمشيو للكوفيسيون تيرمو الاستيك. عندنا 4 كوفيسيون تيرمو الاستيك. عندنا الفا وبيتا و اكس تي و ابسيلون. عندنا واحد كيفاش نجبدو القيم ديالهم انطلاق من واحد جوج ليكواسيون. ليكواسيون الاولى هاد ليكواسيون خاصهم يتحفظوا على ظهر قلب. علاش؟ باش منغلطوش في لي فالور ديال الكونفيسيون تيرمو الاستيك. عندنا ليكواسيون الاولى دي دو في سور في كتساوي الفا دي دو تي موان اكس تي دي فوا دي دو بي و دي دو بي سور بي ايكال بيتا دي دو تي موان ابسيلون دي دو في. اذا كيفاش غنجبدو لي فالور ديالهم كيفاش غنجبدوهم وكيفاش غادي نديرو الكالكولي ديالهم انطلاقا من الغاز بارفي. دابا غادي نشوفو غير كيفاش نديمونطريو لي فالور ديالهم ونعرفو على الليميت ديالهم كل كوفيسيون على حده. نبداو نبدا بالفا و اكس تي. يعني واحد غير مع التكرار غادي يجيكم هادشي ساهل. ناخدو الفا اكس دو تي شنو عندنا تي دو في سي كتساوي الفا تي دو تي مو اكس تي دو بي. وشنو كنعرفو دي دو في كيف ما سبق لينا كنا درنا. شنو كنديرو واحد بين اقواس كسر زائد بين اقواس كسر تي. عندنا دي دو في كنحطو هنا كنحطو الديريفي ديال في اللي كانش عندنا في كونستانت. شنو كيكون عندنا فاريابل عندنا تي و بي. نبداو بالتي. شنو كنديرو كنشدو هذا كامل كنضربوه في واحد على في. شنو كيعطينا دي دو في على في تساوي واحد على في في dérivé ديال في بارابور بي تي كونستانت تي دو بي. ديك لاحظ غادي نديرو المماثلة. اذا هادي هاد لي فالور هادي كتساوي لي هادي وهاد
فالور تساوي ليا هادي انطلاق من المماثلة. إذا شو نديرو ألفا دي تي كتساوي واحد على في ديريفي ديال في بارابور تي بي كونستانت ديال تي et moins is de t de p égale واحد على في تي دو بي. كتمشي لينا هادي مع هادي، كتمشي لينا تي دو بي مع تي دو بي، اش كيبقى لينا؟ كتبقى لينا الفا تساوي واحد على في ديال تي بي كونستانت اي تبقى لينا هاد الموا غنديوه هنا، الموا غادي نديوه الجهة الأخرى تساوي لنا واحد على في ديال في بارابور بي تي كونستانت. إذا هادي هي الفالور. دابا غادي نمشيو لبيتا و إبسيلون. كنتمنى دابا ديرو بوز فيديو تخرجوه بوحدكم نفس هاد الميثود، غير في بلاصة ديدو في غادي تاخدو ديدو بي. ديدو بي كتساوي لينا بيتا ديدو تي موان إبسيلون ديدو في. باش نعرف أن ديدو بي شحال كتساوي نديرو زائد بين أقواس كسر ديدو بي بي. شنو عندنا؟ هاديك اش عندنا بي كونستانت. اش يكون عندنا فاريابل؟ يكون عندنا تي و في. دو تي غادي نضربو هادشي كامل في واحد، ضربنا في واحد على في. علاش؟ باش نخرجو نفس ليكواسيون. دابا غادي نضربو في واحد على بي. شنو غيعطينا؟ دي دو بي سير بي بالمماثلة هادي تساوي هادي. هادا نهزوها بالإشارة ديالها، الموا كنهزوها بالإشارة ديالها. هادي كتساوي هادي و هادي كتساوي هادي. إذا نضربو على دي دو تي شتبقى لينا؟ تبقى لينا بيتا شحال كتساوي واحد على بي تيرون دو بي تيرون دو تي في كونستانت اي الموا غنجيبوه هنا تساوي إبسيلون موان واحد. عفوا هي الريزيلتا. إذا الخلاصة كوفيسيون ديال الاستيك كيف ما قلنا عندنا 4 الفا و اكس تي و بيتا و إبسيلون. هادو هما لي فالور ديالهم. الفا كتكون لينيت ديالها كاين 20 موان زان،
وعندنا اكس تي كتكون باسكال موان زيرو، وعندنا بيتا كتكون بكلفان موان زيرو، ابسيلون كتكون متر موان كي. اذا سالينا الكونفينسيون تيرمو الاستيك غنكونو انتهينا الريزومي ديال شابيتر 1. دابا غادي نمشيو ديريكتومون للسيري 1 اللي كتشمل لينا جميع الاسئله اللي يمكن يطرحوا لينا في شابيتر 1 في ليكزام ان شاء الله. غادي نخدموا السيريه. دابا نخليكم بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو، غادي نمشيو للفيديو الثاني اللي غادي تكون خصيصا في السيريه 1 اللي كيشمل لنا جميع الاسئله اللي يمكن يطرحوا لنا في شابيتر 1.